الله الرحمن الرحيم عليك، مالك اش كيضرك؟ والو. ويلي ولاش باغي دير العملية؟ قلت جالس اللهم نفتح. ويلي الناس راه ما كيديروا العملية تتكون ضاراهم شي حاجة، مالك تاش ضارك؟ انا ما دارني والو. راه ما يبغيلكش الطبيب. والطبيب اش ليه؟ اش ليه؟ الطبيب مالو؟ ياك ولد بويه والحبيب وعلال كاع خرجوا لي مفتيح، مالي انا مالياش الله. ويلي مالك تاش ضارك؟ اش عندك؟ انا عندي واحد المرض خبيث خاصني نقلعو، ديما لاصق فيا خاصني نقلعو. انا ري شنو هو؟ انت ما تفتحو ما تخليو مني يفتح. ايوا واخ واخ واخ، حيد درجة العقل. مسوسة. لا. كضرك. لا. ما تحيدهاش. وشنو غادي نحيد؟ حيد من حدايا. واخا شعيبية. شدي شدي. شدي ديري ديري. شق لي كتفي الله ديالك. ويلي لاش؟ باغي ندير القبص. ويلي واش تسطيتي ولا مالك؟ تقول العياذ بالله مش راجل انت داير وزيعه في راسك. سير توضى الله يخفافو عليك عظامك. يا ويلي قال شق لي الكتف، تستغفر الله العظيم قلت الشي وما دير. ويلي ويلي ويلي. ايه شعيبية. باقي دوا الفار. شعيبية شعيبية شعيبية. شري واحد الكلوة. يا ربي تلطف بينا يا ربي، يا ربي تلطف بينا يا ربي. وهذاك المرض ديال السيدة مزيان. يا قال قارو ديال السرطان ما شفنا والو. باش تعرفي السقوعيه كي دايرة، من استعمار وانا مريض، ملي ولاو السبيطارات فابور صحيت. الوعد.